صعبة شخص يخدعك، هواية صعبة، يخليك تحبه بالقوة وبالتالي ينساك. انت خليتني احبك بالقوة، انت خليتني اغار عليك، انت خليتني اخاف عليك. اذا تعرف ما بيك تكمل الدرب كله وياي، ليش خليتني اتمشى وياك بهذا الدرب واتحمل هواية متاعب، اتحمل هواية ناس عفتهم اني كانوا يتمنون يحجون وياي وعلى مودك اني عفتهم. انت شعفت على مودي؟ انت ما عفت كل شي، بس عفتني اني.